السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافية. أهلا وسهلا بالحضور الكريم، مرحبا بكم وشكرا على التفاعل ديالكم مع الفيديو اللي حطيت. شكرا لكم، الله يكبر بكم والله يجازيكم بخير. ما تبخلوش علينا باللايكات، بال partage، دوبلوا للتعاليق، ومرحبا بالجميع. إخواني أخواتي، لثاني مرة البعراوية تتمادى وتتنمر على مرضى السرطان. كل التضامن مع مرضى السرطان اللي هي اختها وحده منهم وصحاباتها اللي كيعطيوها الفلوس وكيميزيو ليها الفلوس، جوجات منهم، وزيد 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 وزيد. كتتنمر، كتضحك على الناس وكتعاير الناس مرضى السرطان اللي منهم ام الخزان اللي طاولات عليها. اللي هاد السيدة ما كتبانش في اليوتيوب، هاد السيدة ما كطلع تعاير معاها، هاد السيدة ما كتقيسها ما كتجبدها. كل ذنبها ان ولد هاد السيدة هادي وقف مع ولد البعراويه ودبر له فين يبات في اسبانيا. البعراويه خوتي خواتاتي ما بغاش تتعلم وما بغاش تضعر وعمرها ما تاخذ العبرة. امية مكلخه، جاهله، ما كتعرف حتى حاجة. البعراويه مصيفطه ولدها اللي شدوا ليه هذاك السيد اللي خرجات ليه كتنمر عليه وكتعاير فيه وكتقول له بانك بغيتي تطمع ليا فلوسي. السيد خدام ثلاثة الخدمات، السيد قاري في المغرب ومكمل في كندا وخدام في اسبانيا ثلاثة الخدمات، خدام على راسو بالليل وبالنهار. السيد مكون راسو والسيد واصل وشاب من شباب المغاربة الناجحين تبارك الله ما شاء الله عليه. دار خير في ولدها، شد ليها ولدها كيبات عنده، شد ولدها كي مهلي فيه، كيشري له الكارو، كيعطيه الفلوس، كيوكلو، كيشربو، ناعس، ما خاصو حتى خير. كتنوض هي شنو زغبها الله حين تعيط لها قال لها المهم صيفطي لولدك ما ياكل، صيفطي لولدك ما يصرف على راسو. وراه بالفعل راه ماشي هو اللي صيفطتي عند الناس يخدموا عليه. شكون انت يا البعراويه؟ شكون تكوني؟ شك طاغية؟ شنو كنتي امية جاهله خانزه موسخه، ما انتيش ماشي انتي حتى بحال العيالات، طلابه سعايه عايشه غير بالسعايه وبالطلبه. شوف كتشوفي غير 50 درهم super chat كتنوضي كتزغرتي وكتبداي تبكي وتبداي تخنخني، حياتك كلها في المحاكم، حياتك عذاب. ملي كتسالي دوزي صحاب القنوات، وملي تسالي من القنوات دوزي لبناتك، وملي تسالي من بناتك دوزي للقنوات، دايرة عليهم النوبة كل مرة باش هذا هو المحتوى ديالك. شنو المحتوى ديالك؟ شنو كتعطينا؟ واش كتعطينا الموعظة؟ اشنو كتعطينا البدوية؟ شنو اللي غادي ياخذ منك؟ استافدوا منك الناس؟ شنو غيستافدوا منك؟ كنتي النهار الاول بنتي بواحد المحتوى قروي فما حافظتيش عليه، دخلاتك الفلوس وانتي تخرجي السطر، وانتي تخرجي السطر، وانتي تجعري وجهلتي وليتي باغية تحوشي بالشطابه، ما باغياش زعما الحاجة تدخلك على قد الحال وحامد الله وشاكره بها. عقلتي نهار اللي عطاتك بنت خوك 100 درهم فرحتي بها، قلتي بحال ما عرفتش شنو عطاتني. النهار الاول مرة غتشدي 100 درهم في يديك، عقلتي ولا ما عقلتيش البعراويه؟ نسيتي ايامك، وليتي كتدخلي الملايين ووليتي باغا تصوتي عباد الله، ما بقيتيش كتحشمي، ما بقيتيش كتخافي، بغيتي يشدوا لك وجه ولدك بزز في الغربة. يعني هذيك راه الديار الاوروبية، هذيك راه اوروبا. ها حنينتي، نوضي تفهمي، هذيك راه اوروبا، كل واحد كيقول راسي يا راسي. اما كاينش يا مرحميني، اما كاينش جي عندي نشدك عندي ونصرف عليك على مالو، ماشي راجل. تقولي لينا سبع، ايوا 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 على سبع، هو سبع وانتي لابوءه ما شاء الله، انت يا اللبؤه والدرينا السبع، وهذاك اللي مزوجه به سبع، واللي مزوجين به بناتك سبوعه تبارك الله ما شاء الله تبارك الله على مول الكيكه سبع. واش من سبع؟ مول الكيكه اللي محزم ويلوز حتى هو بالسبوع، انتيا وياه مشادين من اليدين وجالسين خبط يا ما تخبط، هذاك سبع. وراجل مخنونه سبع، اللي داير سبوع حدا مو، اللي باني البنية حدا مو، اللي جالس كيشطح حدا مو ومخلي مو كتبكي تهزوها السبيطار، هذاك سبع مرضي ميمتو. يا المسخوطه، انتي مسخوطه وجمعتي عليك غير مساخيط، اما كاينش فيهم المرضي تما. منعيش راه تعاطى هو وباه، راه ما خلاه في باه غير اللي ينسى، وما كيمشي لا عند باه لا عند مو. وكملتيها الراجل مخنونه، حتى هو جالس كيتعاطى مع خواتاتو، وحتى هو دار البنية حدا خواتاتو، ودار السبوع حدا مو، ولا عرض على مو، ولا مشى جاب مو، وبناقص منه اسبوع ما حاضرش فيه مو ما يديروش. داير سبوع حدا مو. اخوتي خواتاتي عمركم شفتوا هذه البعراويه خوتها ما بين الموت والحياة، داخله غرفة العمليات، عندها مرض السرطان، الله يشافينا ويشافيكم منه، الله يعافينا ويعافيكم منه، وخارجه كتشطح وجالسه كتشطح، ما هياش في هذا العالم، ما مسوقاش. امها كاينه مع اختها المريضة كتبكي وكطلب المغاربة دعيوا لي مع بنتي، والبنت المسخوطه ما مسوقاش لامها، راه كتبكي على بنتها، وما مسوقاش لامها، راه محروقة على بنتها. فكيفاش اليوم البعراويه غتحرق على ولدها وغتهزها النفس على ولدها، وغادي تصيفط لولدها الفلوس باش يكري وباش يعيش حتى يكون راسو حتى يقلب على خدمة. ولدها تما حارق لا ورقة لا جوج، وقالت لك كيبات في l'hôtel. باش غيبات l'hôtel؟ غاجي ودخل l'hôtel. عندنا المغرب هنا غاجي ودخل l'hôtel. باش غيدخل ولدك في اسبانيا غيدخل l'hôtel؟ قالت لك l'hôtel مخير بيت فيه، ما كتحشميش. باش غيدخل؟ اش من وراق عنده؟ عنده la carte nationale، عنده ال passeport، عنده الوراق ديالو، عنده الوراق الاقامة، عنده اشنو عنده باش يدخل هو l'hôtel؟ لا بلا الاقامة، غير الفيزا، غير غادي مسافر touriste، واش عنده؟ حارق ما عرفو، ما عنده حتى ورقة، لا باش يبات لا في l'hôtel ولا في دار. اللي جالسة كتهضري، اللي جالسة كتعايري مع الناس، اللي عضيتي اليد اللي تمدات ليك، ولكن ماشي هذه جديدة عليك، انت مولفه بهكا، مولفه كتعضي اليد اللي تمدات ليك. ولكن حتى المرضى السرطان لا، طاولتي عليه من المرة الاولى وطاولتي المرة الثانية ودعيتي به شحال مرة. اش غنقول لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وكل التضامن مع مرضى السرطان. ما عارفاش بان الناس كيتابعوك فيهم سرطان، ما عارفاش بان الناس اللي كيصيفطوا لك الفلوس راهم كانوا مريضات بالسرطان. منهم هذوك اللي كيحطوا لك super chat ولا كيصيفطوا لك في الخاص ولا كيجيو عندك ولا كيعطيوك في الملايين، حتى هما مريضات بالسرطان. ما خممتي حتى الواحد، ما عندك حسبه ضربتي حسبه حتى شي واحد، ما كتحاوليش على المشاعر ديال الناس اللي كتجرحي عباد الله. كاين الناس اللي متبعاك ومريضه وما تبغيكش تجبدي هاد المرض ولا تدعي به ولا تعيري به الناس. انت طالعه اليوم كتشفاي بام الخزان اللي ما كتعاير ما كتعاطى ما كتبان ما كتشوفيها. دخلتي عندها واحد النهار لدارها وكليتي خبزها وكليتي طعامها ورحبات بك ودخلاتك لدارها، ولكن للاسف الشديد انتم تريكه شجرة الزقوم ما تيقرش فيكم الخير. ها المشكل، الخير ما عنده بو عندكم. اللي قالت لك ولدي سبع، ولدك سبع عليها، مشى خرج كيقلب على راسو ودبر على باش يكري ودبر على باش يعيش ودبر على جالس كيطلب في الناس عافاكم بيتوني عندكم هاد الليلة. هذا هو السبع. ولو ان داك الولد ما دار لينا والو، هذاك الولد حارق كباقي الحراقه، الله يسخر ليه والله يسهل ليه، ولكن انت الام ديالو ما تستحقيش، والله ما تستحقي تكوني ام. ولد واحد ما بغيتيش تعتقيه، ولد واحد مخليه كيبات في الزنقة، ولد واحد مخليه متشرد، ولد واحد مخليه متسكع. اللي بحالك وعندك الملايين ديري له مشروع في بلادو، تعمري له الحانوت في بلادو. ياك عندك شريتي محل ب 36 مليون، علاش ما عمرتيش له هذاك المحل ودرتي له مشروع وخليتي ولدك حداك يقيل خدام ويجيبات حداك في دارهم، جالس مرتاح في دارهم وياكل في دارهم ويشرب في دارهم؟ علاش؟ لانك انت باغا غير تدخلي، ما قادراش تخرجي الفلوس، باغية تدخلي وباغي اللي يصيفط لك ويعطيك وما قانعاش. وليتي كتقولي لي انا صيفطك تخدم وتصيفط ليا، ما صيفطكش تخدم تمشي تطلب لي تقولي صيفطي ليا. ايوا ياك قلتي سبع، ورينا السبوعه اللي عندك، دوك النساب اللي جامعاهم عليك. منعيش مول الكيكه اللي دار لك الكيكه، ها جوج بيضات، ها نص يطرو الزيت، ها هادي اللي كيكحل عيني ويجلس يلوز حداك ويتشاد معاك باليدين وجلسوا تشطحوا وتدردكوا نتيا وياه. هذا سبع، هذا كنسميه سبع. والاخرين لا راجل مخنونه ولا الاخر اللي طلق لك بنتك لا حالك عامين هو اللي يحلك البنت وهو كيجري مع صاحبه، هذاك حتى هو سبع، تسميه سبع. ايوا واش غنقول لك؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، وحسبي الله ونعم الوكيل فيك، لانك طاولتي على السيد اللي شد لك ولدك، السيد اللي خدام تبارك الله ما شاء الله وميسر ليه الله بوريقاته بفلوسه بخدمته بدارو بكل شيء، ما خاصو حتى خير. اتهمتيه انه طمع فيك وانه بغى ياكل لك فلوسك وانه قال لك خدمي وصيفطي ليا. فين غتمشي بهذا الكذوب؟ فين غتوصلي بهذا الكذوب؟ راه ربي كاين وربي كيشهد عليك مسخوط الوالدين، وربي كيشوف مسخوط الوالدين. والناس تيكذبوا على الحيين ما تيكذبوا على الميتين ما تيكذبوش على الحيين. والسيد حي يرزق، هو خرج البارح قابحك، هو خرج البارح ضربك في live. كي غتقولي؟ اشنو غتقولي الله سبحانه وتعالى؟ شنو غتقولي للمتابعين اللي كيتابعوك حالين فامهم فيك؟ سبحان الله. المهم خوتي خواتاتي، قال لك ان لم تستحي فافعل ما تشاء. هذا هو la vidéo ديالي اليوم. عجبكم فيديو عطيونا like، اشتراك، تعليق، partagez ودوروا لي التعاليق. الله يكبر بكم، الله يجازيكم بخير. ما تبخلوش عليا بال partage، عافاكم بارطاجيو هاد الفيديو هذا. خرجتنا البعراويه، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كنقولوا عاش الملك ولا عاش من خانو، عاش المغرب ولا عاش من خانو. الناس اللي خارجه كطالب حقوقها، خليوكم في مطالبه الحقوق، ماشي في التخريب، ماشي في كاس العالم ولا كاس افريقيا. الناس اللي مصيفطينكم تقولوا هذا الكلام عينهم في ديك كاس افريقيا، ما بغاوهاش تنظم في بلادكم. حلوا عينيكم وردوا البال وشوفوا شنو كيوقع وشنو غادي يوقع في بلادكم. راكم كتخربوا في بلادكم، راكم كتلبيو الطلب وكتلبيو الرغبة ديال اعداء الوطن. راه دافعينكم ديروا ما بغيتو في بلادكم، وهذه كما بلادكم نتوما بلادنا، ما تقيش بلادي. هاشتاغ خوتي اخواتاتي.